اهلا بيكم في الورشة الفنية. النهاردة هنتكلم معاكم عن سيارة طلبها عدد كبير من المشاهدين، سيارة هيونداي ماتريكس، وهنتكلم عن الأجزاء الهامة التي تتحكم في تشغيل ودوارة المحرك من فيوزات وريليهات ومبينة شمعات الاحتراق الداخلي، وأيضا هنتكلم عن حساس مهم جدا موجود في حوض المحرك. الوايرنج بيوضح هذه الأجزاء الهامة. رقم 1 الفيوز الرئيسي قيمته 30 أمبير ECU، والفيوز الفرعي قيمته 15 أمبير، وفيوز ING 15 أمبير، وفيوز سينسور 10 أمبير، وفيوز مضخة البنزين 10 أمبير، وأيضا الكتاوت الرئيسي وكتاوت مضخة البنزين. ونقدر من غطاء علبة الفيوزات نتعرف على هذه الأجزاء وبنفس الترتيب. رقم 1 فيوز الكنترول الرئيسي، رقم 2 فيوز الكنترول الفرعي، رقم 3 فيوز ING، رقم 4 فيوز سنسور، رقم 5 فيوز مضخة البنزين، وأيضا الكتاوت الرئيسي وكتاوت مضخة البنزين. كيف تعمل هذه الدائرة؟ الفيوز الرئيسي بيوزع خطوط للكتاوت الرئيسي، خطين، خط في هذا الاتجاه والخط الثاني في هذا الاتجاه، وفي نفس الوقت بيوزع خط أيضا لكتاوت مضخة البنزين، والخط الثاني لكتاوت مضخة البنزين واصل عن طريق فيوز سنسور. أما فيوز ING بيغذي خطوط رشاشات الحقن الإلكتروني، والفيوز الفرعي قيمته 15 أمبير بيغذي مبينة شمعات الاحتراق الداخلي. طريقة العمل: عند تشغيل الكونتاكت بيعمل حساس الكرنك، وحساس الكرنك هو حساس هام جدا في السيارة، وهو بمثابة سويتش لكل هذه النقاط الموجودة في وحدة الكنترول. فعندما يعمل حساس الكرنك بيفتح كل هذه النقاط فيعطي إشارة فتعمل هذه الخطوط. ومن هذه الخطوط خط ريلي كتاوت مضخة البنزين، عندما تصل له إشارة يعمل الكتاوت وتمر الكهرباء إلى مضخة البنزين. وأيضا عندما تصل إشارة لهذه النقاط تبدأ رشاشات الحقن الإلكتروني في العمل، وفي نفس الوقت تصل إشارة لنقاط مبينة الاحتراق الداخلي فتبدأ المباين في العمل. هذه هي رشاشات الحقن الإلكتروني، دي مسطرة الرشاشات، وأسفل هذا الغطاء شمعات الاحتراق الداخلي كما هو واضح. نلاحظ أن الفيوز الرئيسي 30 أمبير والفيوز الفرعي 10 أمبير. بتصل خطوط إلى بعض المجمعات، وهذه المجمعات موجودة في العلبة الرئيسية. هذه هي المجمعات، ورابط حلقة شرح المجمعات هتلاقوها موجودة في الوصف. الفيوز رقم 3 ING، والفيوز رقم 4 سنسور، وفيوز رقم 5 فيوز مضخة البنزين. يبقى ادي الفيوز الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، وهكذا بنفس الترتيب. وأيضا الكتاوت الرئيسي وكتاوت مضخة البنزين. كل هذه الأجزاء هامة جدا في العلبة الرئيسية، وأي جزء لا يعمل من هذه الأجزاء بيسبب فصل للمحرك. أيضا آخر شيء نتحدث عنه هو حساس مضخة البنزين، وهذا الحساس أيضا يفصل المحرك. هذا الحساس عبارة عن أمان للسيارة في حالات الطوارئ. إذا كان هناك حادث يفصل هذا الحساس مضخة البنزين، فهو بمثابة سويتش. إذا حدث مطب جامد أو خبطة بيفصل الحساس، ولإعادة التشغيل
بنضغط عليه مرة أخرى. بكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. بشكركم وإلى اللقاء.